قوموا يا بني النور لنسبح رب القوة لكي ينعم لنا بخلاص نفوسنا. عندما نقف أمامك جسديا انزع عن عقولنا نور الغفلة. أعطينا ربي يقظة لكي نفهم كيف نقف أمامك وقت الصلاة ونرسل لك إلى فوق التمجيد اللائق ونفوز بغفران خطايانا الكثيرة المكتولة يا محب البشر. أبارك الرب يا عبيد الرب زوق صاصي في لانس روبي القائم في بيت الرب في ديار بيتي لا أنا المكتولة يا محب البشر. بالليالي ارفع ايديكم الى فوق ايها القديسون باركوا الرب زوق صاصي في لانس روبي يباركك الرب من صيون الذي خلق السماء والارض المجدولك يا محب البشر. فتاد وسيلتي قدامك يا رب فقولك فهمني زوق صاصي في لانس روبي يدخل ابتهالي امامك يا كلمتك احييني المجدولك يا محب البشر. خافض شفتي الصوف اسمع علمتني حقوقك زوق صاصي في لانس روبي لساني يجيب أقوالك لأن جميع وصاياك هي حقنا المجدولك يا محب البشر. لتكن يدك لتخلصني لأني اشتهيت وصاياك زوق صاصي في لانس روبي اشتقت إلى خلاصك يا رب وناموسك هو تلاوتي المجدولك يا محب البشر. تحيا نفسي وتسبحك وأحكامك تعينني زوق صاصي في لانس روبي ضللت مثل الخروف الضال أطلب عبدك فإني لوصاياك لم أنسى المجدولك يا محب البشر. زوق سابدريكي يوكي أجي يبني بماتي زوق صاصي في لانس روبي الألوى كل وانوى إلى دار الدور أمين المجدولك يا محب البشر. المجدول الأب والابن والروح القدس منذ الآن وإلى أبد الآبدين كلها آمين زوق صاصي في لانس روبي المجد لك يا محب البشر الصالح المجد لأمك العذراء وجميع قديسيك المجد لك يا محب البشر. المجد لك أيها الوحيد أيها الثالوث المقدس ارحمنا زوق صاصي في لانس روبي يقوم الله وليتبدد جميع أعدائه وليعرف من قدام وجهه كل مغودي اسمه القدوس زوق صاصي في لانس روبي. وأما شعبك فليكن بالبركة ألوف ألوف وربوة ربوة يصنعون إرادتك يا رب افتح شفتي ولينطق فمي بتسبيحتك.